السلام عليكم عميراتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وبصحه جيده. مرحبا بكم في قناتكم ام ميار دازات. اليوم ان شاء الله حبيباتي مع فيديو جديد وروتين جديد. راح نشارك معكم الروتين تاع اليوم، بديته لكم من الصباح. هنا كنت ديجا تقهويت، ولدي راح يقرا. المهم يعني كل مره نبدل لكم الفيديو، ماشي يجي نفس الشيء غير الكوتي والصلاه. ومهم كل مره نبدا لكم يعني بحاجه جديده باش يكون تنويع في القناه، ما يكونش نفس المقدمه. هنايا كان راجلي راح الصباح قضى لي قضيان. كان هنايا 9:30 كان جاب لي هذا القضيان تاع الصباح. قلت كان لما بعدا نشارك البنات نوريهم يعني كيفاش يعني نستف القضيان تاعي تاع الخضره. كان جاب لي هنايا الخضره، نوريكم يعني كيفاش نحتفظ بها وتشد لي حتى 10 ايام وما تفسد لي ما والو. كنت شاركت معكم هذه الطريقه في فيديوهات فاتوا، هاو قديم الفيديو. قلت علاش ما نزيدش نشارك البنات كيفاش يعني ننظم القضيان تاعي. نقولوا بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. نبداو في الفيديو تاعنا. هنايا بيان سور القضيان كان كمل. كان بقى لي شويه قضيان، دوك من بعد نوريه لكم. كنت السليلات هادو بيان سور غسلتهم نشفتهم بيان وحطيت لهم بابي ابسورون كما راكم تشوفوا، باش ينحي لي هذيك الرطوبه اللي كاينه في الخضره والسوائل، باش ما يفسدوليش في الساع. وبديت نمسح. بيان سور لازم تمسحوا الخضره تاعكم، بديت تلقاوها سيرتو كيما الطوماطيش وكاع، لازم تمسحوهم غايه باش كما نقولوا هذيك الماء اللي فيها والسوائل ما يفسدولكمش الخضره تاعكم. مسحوها هكا بكتانه تكون شويه منفخه، ولا كيما ندير انايا بالبابي ابسورفون نمسح. ونبدا نستوي يعني نسقم في الخضره تاعي كيما راكم تشوفوا. وكل واحد يعني شي ياكل، وكل واحد القضيه نتاعه على حسب العائله تاعه واش تاكل. وهذه هي هنايا كيما راكم تشوفوا بديت نستف. كاين برك حوايج البنات، كاين زوج خضر يعني اللي نديرهم في الساشيات. اولها هي السلطه خضراء كيما كتشوفوا، نخليها في الساشيات تاعها تقعد معايا مده طويله ما تخسرش. يعني كي نبدا نشوفها بدات تكحل وكاع، نحي هذاك اللي فاسد ونبدلها يعني ساشيه واحده اخرى، نعاود كيما نقولوا نعاود نبدلها ساشيه ونحي لها هذاك اللي بدا يفسد باش تقعد لي مده طويله. وعندي تاني الكرم والشوفلير تاني هما نحطهم في البابي في البابي البنات بابي ابسورفون عفوا البابي فيلم اليمونتير ولا ساشيه كيما تبغوا. المهم وليت لهذا القزبر تاني كل معدنوس بديت نقي فيه كما كنتوا تشوفوا بالورقه الورقه، ما نغسله ما والو، غير بالورقه الورقه هكا نقيه نحيلو هذاك اللي يجي من تحت. ونقيه من الاعشاب هذاك اللي يكون فيه ونحطوه هنايا في البابي ابسورفون. ونعاود نحطوه في ساشيه ولا في بورت مونجي كيما تبغوا، تحطوه في ساشيه ولا في بورت مونجي. انا كنت حقيقه كنت نرحيه. من بعد فضلت هذه الطريقه احسن، لقيته يعني ضاين معايا 15 يوم 20 يوم يبقى لي كيما راه، يبقى جديد. فهمتوا؟ يا تحطوه في ساشيه كيما هكا وديروه في ساشي، ولا تحطوه في بورت مونجي لكم الاختيار. درت نفس يعني نفس الاخرى نفس الطريقه يعني مع المعدنوس ثاني درت له هكا كيما كنتوا تشوفوا. هذه هي يعني كنت نخبيه في الكونجيلاتور. درك وليت نديرو هذه الطريقه. المهم هذه بالنسبه للمعدنوس والقزبر كيفاش نحتفظ بهم. نروحوا دركا للدجاج. عندي كما قلت لكم طريقتين. الطريقه الاولى نقصها يعني كما نقولوا حنايا الشربه، ولا كما نقولوا حنا سوب ولا حريره ولا عفسه كيما هكا. والطريقه الثانيه راح تشوفوها معايا. هذه الدجاجه الاولى شوفوا كيفاش غادي نقطعها. انا هنايا ما نشوطش الدجاج، انا نحي لها الجلده هذيك ما نبغيهاش نحيها. اي هنا نحي لها الجلده تاعها. وليت تشوط الدجاج باينه بلي تشوط حبيبتي قبل ما تخدمي به. والجنحين ما نسلخهمش، يعني ما نسلخش الجنحين، نخليهم كيما راهم شو نقيهم مليح من هذاك الزغب اللي يكون فيهم تاع الريش يعني تاع الدجاج. وهذه هي يعني هذا واش ندير. هذه الدجاجه الاولى كما كتشوفوا راح نقسمها يعني بالطريقه تاعي العاديه هكا، يعني الدجاج نقطعه بهذه الطريقه. الدجاج تاعي يعني الدجاج تاع كل ما نقضي يعني نقطعه هكا. الدجاجه الزاوجه غادي نوريكم خاطش وحده نخليها يعني غير للطواجين وكما نقولوا حنايا الحريره لي سوب هادو صوالح. والدجاجه الدوزيام نخلي لها صدرها كيما راها نقسمها على زوج برك، ندير به كما نقولوا حنا لي صالي المملحات، شاورما، تاكوس، مهم حاجه يعني تاع اللي نرحي بها ولا ندير به رولي ولا. المهم فهمتوا؟ هذه الدجاجه الاولى نقطعها كما قلت لكم نطيب به مثلا طاجين زيتون، مثلا
مهم حاجه هكا تاع كيما نقولوا حنايا تاع اللي ما تكونسوميش الدجاج بزاف. والدجاجه عفوا الزوجه الهضره راها تلصق يا حوتي هنا. والدجاجه الدوزيام ندير دوك تشوفوا معايا باش من يعني ما نفوتش انا الفيديو وتشوفوا معايا هنايا كيما شفتوا الصدر قطعته على 4 في هذه، والكويس قطعته على 3، يعني خليت القحقوح وحده اللي هو الظهر والكويس وحدهم. بصح هذه الدجاجه الدوزيام اللي راكم تشوفوا فيها راح نقسمها لي كويس يعني وحدهم كيما وريتكم في البدايه. شا هو الصدر غادي نقصه على 2 برك، يعني نقطعه على 2، ولي كويس غادي نقطعهم على 2. دوك تشوفوا الطريقه. اي هنايا هذه الدجاجه الدوزيام كيما قلت لكم الصدر تاعه دي فوا نحتاجه، دي فوا نبغي نقلي، دي فوا المهم يعني مخلياته نبغي ندير به كفته، نبغي فهمتوني كل مره يعني واش تبان لي عليه. دائما ندير هكا الدجاجه نقطعها يعني على 8، وهذه تقريبا نقطعها على 4، قولوا على 4. ها لي كويس نقسمهم على 2 والصدر نقسمها على 2 يقبا والجنحين. هذه هي يعني الطريقه الثانيه اللي نقطع بها الدجاج. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقتين يعني، وتكون يعني ونكون فدتكم بها. هذه هي بالنسبه للدجاج. وهنايا بيان سور نغسله غايه، ندير لها الخل والملح ونخليه يعني في الخل والملح، نخليه غايه واحد 3 دقائق ولا 4 هو في الخل والملح. من بعد عاد نبدا يعني نشلل ونغسله يعني ونخليه يكتر. المهم حبيباتي غادي نخليكم مع الفيديو بلا ما نكمل الدجاج يعني ونغسله غايه وكاع، ومن بعد نعاود نرجع لكم. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. وهنا خليت الدجاج تاعي يقدر. من بعدها رحت للبورتشوسير حاشاكم فرغتها، حطيت الصبابيط اللي راح نغسلهم وغسلتها كما شفتوا، شللتها وحطيتها تقطر. من بعد خرجت هذوك الصبابط تاني غسلتهم، رجعتهم يعني يقطروا برا. وحطيت هذوك لي صوندولي تاني هما خليتهم يعني ضربهم شويه الشمس، كنت نفضتهم. وهنايا فوت نشاف على الدار كامل، فوت عليها نشاف ومسحت الغبار تاني. ما وريتكمش هنايا الغبار، ما صورتوش معاكم. مسحت الدار كامل بالصانيبون والجافيل. والبورتشوسير هنا حاشاكم كانت يعني نشفتها ورجعت ستفت فيها الصبابط كما شفتوا. ورجعت لي صوندولي تاني كل حاجه رجعتها لبلاصتها. وما ننساوش بيان سير البنات لازم التعطير، نعطروا لي شامبر والاخر نديرو دي زوندوريزو. وهذه هي. ونروحوا دركا للغدا. هذيك الخضره اللي وريتها لكم قبيله اللي كانت باقت لي من السيمانه اللي فاتت، نقيتها وغسلتها ورحيتها في الاشوار باش ندير تكتوكه. وعاودت وليت لهداك الدجاج تاني كنحيت منه شويه باش نقليه للغدا. ولميت هنا الدجاج اللي نوريكم فيه في لي ساشي كونجيلاسيون، وحطيت يعني الدجاج كامل يعني لي زابا والحوايج اللي كانوا عندي اللي كانوا عندي في الكونجيلاتور تاني خبيتهم كيما هكا وحطيتهم في الكونجيلاتور. رحت لهذيك التكتوكه تاعي طيبتها نورمال، درت الفلفل هو الاول مع الزيت يتقلاو. من بعد زدت عليه هذيك الكورجات تاني اللي كنت رحيتها في الاشوار، نخليهم تاني يتقلاو غايه. من بعد نزيد هنايا الطوماطيش تاع الحب والملح
ومن بعد كاينه في التالي كاع كيطيبوا لي كلش ندير عليها هنايا 4 سنينات تاع الثوم يكونوا كبار ونطفي النار. من موراها حبيباتي درت الكسره تاع الرخصيص بالقمح، كنت شاركتها معكم في الفيديوهات قبل، واللي حبت الوصفه نعاودها لها ما عندي حتى مشكل. جات واحد الكسره الله الله عليها البنات، يعني ماشي راني نشكر فيها ولا يعني فريمون جات ما شاء الله، جات غوفريط بنينه تقرمش ما شاء الله. وهذا هو حبيباتي، وحكمت هذاك ثاني كدجاج كنت نقلي فيه قليته. وهذا هو الغداء تاعنا البنات، كان تكتوكه والدجاج يعني هذا اللي مقلي، وهذا هو الغداء تاعنا الحمد لله على النعمه، ربي يحفظها من الزوال. هنا كنت ديجا غديت وليداتي، بقيت غير انا والزوج اللي بلا غدا. صورت لكم الطابله تاعنا، وهذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. مع السلامه.